في كارثة اجتماعية عم بغطي الكل عليها، كارثة القروض المتعثرة أو القروض يلي دينتها المصارف للناس ومش عم بيقدروا الناس يدفعوا سنداتها. قدرت شركة لازارد القروض المتعثرة بأكثر من 40 ألف مليار ليرة، أو ما يوازي 1.4 مرات قيمة رسامير المصارف، وحسبت هالقروض ضمن خسائر القطاع المصرفي اللي لازم تتعوض. تفرض المعايير المحاسبية العالمية اقتطاع حصة من أرباح المصارف مقابل كل قرض متعثر. بالمقابل رفضت المصارف اعتبار القرض المتعثر خسارة لها، وأكدت أنها بتملك ضمانات بتعوض قيمة هالقروض بحال عدم تسديدها. إذا طبقنا هالحكي على القروض السكنية نكتشف حجم الكارثة. في حالياً أكثر من 125 ألف قرض سكني، نسبة التعثر فيها 11.5%، وإذا المصارف مراهنة على ضمانات القروض، ضمانات بهالحالة هي مصادرة مساكن الناس. رفضت المصارف الاعتراف بأرقام لازارد، ورغم أنه ميزانيتها المعلنة بتشير ل 19,594 مليار ليرة من القروض المتعثرة، ما صرحت قدام لجنة تقصي الحقائق النيابية إلا ب 14,000 مليار ليرة. يعني في فرق بحدود 26 ألف مليار. هذا المبلغ إذا اعتمد من قبل الحكومة ينزل من الخسائر اللي هي 241 ألف مليار. ساعد مصرف لبنان المصارف بالتستر على القروض المتعثرة من خلال التعميم اللي طلب فيه عدم تصنيف العملاء المتضررين من الأزمة الاقتصادية الناتجة عن كورونا كعملاء متعثرين بسنة 2020، وبمجلس النواب تمددت المهل لحزيران الجاي. عندما تنتهي على المستوى القانوني هذه الفترة اللي هي 30/6 يبدأ استحقاق المكسورات عليه. بعد حزيران مفروض ينعاد جدولة السندات المش مدفوعة، بس غالبية الناس بعدها عم بتعيش نفس الأزمة الاقتصادية وما رح تقدر تلتزم تسديد الأقساط الشهرية حتى بعد إعادة الجدولة. بالحالات الفردية ممكن البنك يصادر البيت، بس بحالة التعثر الجماعي تتحول هيدي المصادرة لعملية تهجير كبيرة للناس بتقودها المصارف لا تتهرب من تحمل الخسائر.